اهلا بيكم حبايبي اعزائي مشاهدين قناتنا وخير بيتنا معانا في قناتنا خليك بالبيض. طبعا هقول دول ازاي يخليكوا بالبيض اهو. ربنا يكرمنا ان شاء الله. بسم الله ما شاء الله. طبعا لازم نحاول نحافظ على حاجتنا ونحافظ على دخل البيت. طبعا انا بعد ما احط التحصينه بحطها لمده 3 ايام في الميه، واحط الدشيشه والبيض لمده اسبوعين، وبعد كده بعمل ميه بليمون بخل لمده يومين علشان خاطر تحصين ضد اي فيروسات او بكتيريا او اي حاجه. طبعا الفراخ هتاكل، وبعد لما ياكلهم اكيد بيدخلوا تحت رومية عادي بيدفوا فيها. هما لسه عشان ما كلوش، اعمل لهم صوت عشان يتحركوا وياكلوا. اللي ما كلش ياكل. اعمل لهم اكل كل شويه كده، اعمل لهم البيض كل شويه بياكل. جعان بيطلع ياكل ويرجع تاني يدخل تحت امه كده علشان يدفع. الصوت بيخليهم يتحركوا ياكلوا. عشان مش بيفضلوا كامشين تحت مامتهم نايمين.